حقا شوف التتويج، حنا كنا مأمنين في نفوسنا، مأمنين في القدرات تاع الفريق تاعنا. انتظرنا الموعد تاع اليوم، فزنا، راك تشوف بالاداء والنتيجه. نظن هذا مبروك للفريق، مبروك لكاع الناس اللي ساعدت هذا الفريق في الازمات اللي مر بها. نشكر كل من ساهم من قريب ومن بعيد في هذا التتويج. انا نظن باقي ان شاء الله مباراة تاع البطوله، نحققوا البقاء ومن بعدها ان شاء الله الفوز باللقب. كمل، تفضل. ومن بعدها ان شاء الله راح نحضر فريق ان شاء الله من ابتداء من الان ليلعب على الالقاب. سيد الرئيس، هذا باللقب كان كما نقولوا مد الاستفاقه لاتحاد العباس بعد 3 سنوات من ما حالفهمش الحظ وفازوا. لا لا، احنا شوف، احنا حوسنا على الاشكال. في بلعباس parce que هو اللي protégé ني، هو اللي هو جابني. الجمهورية واش كنا هناك. اول شيء نقول الحمد لله، demi-finale خير، راني فرحان و les joueurs كاع فرحانين، même staff technique. نظن الحظ en plus ما دخلناش مليح في المقابلة والتقينا هدف يعني في الدقيقة الاولى. لا غالب، هذه كاس الجمهوريه، c'est ça، football، on perd on gagne.